فيلمنا بيبدأ بمنظر ست كبيرة مقتولة على سريرها، وبيكون في طفلة صغيرة بتبصلها وهي مصدومة، وفجأة بيطلع كل ده كان حلم بتحلمه معالجة نفسية اسمها روز، وبتصحى منه على مقابلة مريض نفسي المفروض تشخص حالته، ولكن لما بتقعد معاه ما بتطلعش منه بأي حاجة مفيدة، وهو بيردد كتير جملة كلنا هنموت وكلكم هتموتوا وكلام غريب كده، فبتقول لهم يدوله مهدئ ويخلوه تحت المراقبة، وبتروح بعدها وتقعد مع مريضة نفسية اسمها لورا، ودي بتكون شافت دكتورها في الجامعة وهو بيموت نفسه بطريقة بشعة جدا، ومن ساعتها وهي جالها صدمة ومش طبيعية. وبتقول المريضة دي لروز إن في شخص بيظهر لها في شكل ناس كتير حواليها، وبيكون على وشه ضحكة مخيفة، وإن الشخص ده أول ما بيظهر بتحس إن في حاجة وحشة هتحصل، وبتفتكر روز إن كل دي هلاوس لحد ما لورا بتفضل تزعق وبتفضل تقول ابعد عني وكأنها بتكلم حد، ولكن دكتورة روز مش بتكون شايفاه، وبتروح الدكتورة بسرعة علشان تكلم حد يجي يلحقها، ولكن بتبص وراها وبتلاقي لورا ظهر على وشها ابتسامة مخيفة وبتشوه نفسها وبتموت نفسها بطريقة بشعة جدا. وطبعا بتتصدم روز من المنظر اللي هي شايفاه، وبيجي 2 محققين علشان يحققوا مع روز، وبيبقى من ضمنهم واحد اسمه جوال، وده بيكون حبيب روز القديم، بس بتقول لهم ان هي ما تعرفش لورا عملت ليه كده وان هي مصدومة ومش قادرة تتكلم، وبتمشي وبتروح بيتها وبتكون في حالة نفسية وحشة جدا، وبتشوف شكل لورا في كل مكان في البيت، واول ما بيجي خطيبها يكلمها بتتخض وبتكسر الكوباية، ولكنه بيهديها وبيتفقوا ان هم ينزلوا يقابلوا اختها بالليل، ولكن روز بتكون دماغها في حتة تانية خالص. المهم ان هم بيخلصوا وبيروحوا، وتاني يوم بتروح روز تطلب تاخد ملف لورا بالكامل، ولما بتاخده بتلاقي فيه ان فعلا دكتورها في الجامعة قبل ما يموت نفسه كان بيبص لورا وهو على وشه ابتسامة غريبة، فبتستغرب وبتخاف على نفسها جدا لان ده نفس اللي حصل معاها، ولورا ظهر على وشها ابتسامة غريبة وبعد كده موتت نفسها. وبعدها بيجي لها مكالمة تليفون وبتتكلم وهي بتبص من الشباك، وفجأة بتلاقي شبح للورا بيبص لها من بعيد، وبرضه بيكون على وشه نفس الضحكة دي، فبتخاف وبتطلع تجري من الأوضة، وبعدها بتكون معدية بالصدفة من قدام أوضة المريض النفسي، بتلاقيه بيضحك لها ضحكة غريبة، فبترجع له علشان تشوف بيضحك لها ليه كده، ولكنها بتلاقيه ما بيتحركش، ومرة واحدة بيقوم وبيهجم عليها، فعلى طول بتنده على الأمن وبتقول لهم يكتفوه، بس لما بيجوا علشان يمسكوه بيلاقوه أصلا نايم، فطبعا روز بتتخض من كل اللي حصل لها ده واللي شافته. وبعدها بيقعد معاها مديرها وبيقول لها إنها لازم تاخد أجازة لحد ما أعصابها تهدى، وبتطلع من المستشفى وهي متضايقة جدا، ولكنها بتروح تجيب هدية لابن اختها علشان عيد ميلاده، وفعلا بتجيب له قطر لعبة، وبتقعد في البيت تلف الهدية، ولكن حالتها بتبقى متدمرة جدا، وبتفضل تشرب لحد ما بتسمع صوت إنذار البيت، وطبعا صوت الإنذار ده بيبقى معناه إن في حد غريب بيحاول يقتحم البيت، فبيجي لها تليفون من شركة الأمن علشان يطمنوا عليها، ولكن فجأة صوت الإنذار ده بيتغير وبيظهر صوت مخيف بيقول لها إن في حد واقف وراها، ولما بتبص وهي مرعوبة مش بتلاقي أي حد، وبتسمع صوت التليفون بيرن وبتتفاجئ لما بتلاقي سماعة التليفون في مكانها وإنها ما كانتش ماسكة السماعة، ولما بترد بتلاقي شركة الأمن بيكلموها علشان يتأكدوا إن مفيش أي حد غريب دخل البيت، وبيوصلوا وبيطمنوا عليها إن مفيش حد غريب دخل البيت وبيمشوا، وبيجي الليل وبتفضل تدور على القطة بتاعتها ولكنها مش بتلاقيها، وبتدخل تنام، ولكن بتصحى مفزوعة لما بتشوف الكابوس اللي حلمت بيه قبل كده، فبتقرر ساعتها إنها تقوم وتسمع تسجيل الجلسة مع لورا، وبتبدأ إنها تراجع كلامها تاني. في وسط الكلام اللي بتسمعه بتسمع صوت تالت مخيف، ولما بتركز علشان تشوف بيقول ايه فجأة بيظهر لها شبح وبيختفي على طول، فهي بسرعة بتمسك السكينة علشان تدافع عن نفسها، بس بتتفاجئ انه خاطبها وهو بيبدأ ان هو يهديها. وتاني يوم بتروح تقعد مع الدكتورة مادلين أستاذتها في الجامعة والمعالجة النفسية بتاعتها، وبتبدأ تحكي لها على الحاجات اللي هي بتشوفها من ساعة حادثة لورا، فمادلين بتقول لها ان هي في حالة صدمة لان حادثة لورا شبه حادثة مامتها اللي موتت نفسها قدامها وهي صغيرة، وتطلب منها تهدى وتشغل نفسها بأي حاجة، وحتى إن هي بترفض إنها تديها أي أدوية. وبعدها بتروح لحفلة عيد ميلاد ابن أختها، وبيجي وقت فتح الهدايا وبيفتح الولد هدية روز، ولكنه بيتفاجئ إن هي حاطاله القطة بتاعتها وهي ميتة، وطبعا كل اللي موجودين بيخافوا منها، وبتتصدم وبتفضل شايلة القطة بتاعتها وبتقول لهم إن مش هي اللي عملت كده. وفجأة بتشوف لورا قدامها وسط الناس وبتفضل تصرخ لحد ما بتقع على الترابيزة الإزاز وبتكسرها وبتتعور، وبعدها بينقلوها على المستشفى، وبتبقى مصدومة من اللي حصل لحد ما بيجي المدير بتاعها ويقول لها انها لازم تتعالج، وبيخلص اليوم وبتروح مع خطيبها للبيت، ولكن حتى خطيبها بيبقى خايف منها جدا، وفي الطريق بتشرح له انها شاكه ان في كيان شيطاني ارتبط بيها من ساعه حادثه لورا، وده نفس اللي كان مرتبط بلورا وهو اللي خلاها تقتل نفسها، لان كل اللي بيحصل معاها دلوقتي هو نفسه اللي حصل مع لورا قبل ما تموت نفسها، وبتقول له ان هي في خطر وانه لازم يساعدها، ولكنه للاسف ما بيصدقهاش وبيقول انها مجنونه وإنها كمان وارثة المرض النفسي ده من مامتها اللي موتت نفسها، وبيقرر خطيبها إن هو يسيبها ويمشي،
وبتبدأ روز ساعتها تدور على عنوان الدكتور اللي موت نفسه قدام المريضة لورا، وفعلا بتوصل لعنوانه وبتروح تكلم مراته على أساس إنها مراسلة صحفية. تحكي لها مرات الدكتور إنه من ساعة ما شاف واحدة بتنتحر قدامه وهو في حالة وحشة جدا، وبدأ يرسم وشوش غريبة بتضحك ضحكة مخيفة، وحالته ساءت لحد ما موت نفسه. بتسألها روز عن اسم الست اللي موتت نفسها قدام جوزها، وبتقول لها إن جوزها ما كانش مجنون وإن هي بيحصل معاها نفس اللي حصل مع جوزها بالظبط، وبتخاف منها مرات الدكتور وبتطردها. وبتمشي روز وهي متضايقة إن مفيش حد مصدقها، ولكن بيجي في بالها جوال حبيبها القديم، فبتروح له علشان تطلب مساعدته في إنه يعرف معلومات عن الست اللي موتت نفسها قدام الدكتور. وبيقدروا يوصلوا الفيديو بتاعها وهي في بنزينة وفي راجل غريب موت نفسه قدامها وهو على وشه برضه ابتسامة غريبة، وعرفت المعلومات دي ومشت بسرعة من غير ما تفهمه أي حاجة. وبعدها بتروح لروز أختها، ولكن بتلاقيها مش عايزة تدخلها البيت، وبتقول لها تبعد عنهم لأن ابنها من ساعة عيد ميلاده وهو في حالة صدمة. ولكن روز بتفضل تترجاها إنها تهدى وتصدقها لأنها في خطر. وللأسف أختها طبعا ما بتصدقهاش، وكمان بتقول لها إنها اتجننت زي مامتهم، وبتسيبها وبتدخل البيت. فعلى طول روز بتروح تركب عربية وبتكون زعلانة، وبنشوف أختها وهي نازلة من البيت وبتخبط على إزاز العربية. ولما روز بتبصلها بتلاقي أختها نزلت راسها بشكل مرعب، وبتفضل روز تصوت، ولكنها بتكتشف بعد كل ده إن كل دي كانت هلاوس، وأختها أصلا بتبقى بتبص عليها من جوه. وهنا بتتأكد إن روز اتجننت لما بتشوفها في الحالة دي. وبيجي الليل وبيتصل جوال بروز وبيقول لها إنه وصل لحاجة غريبة، وهي إن كل اللي بيحصل ده سلسلة، وإن في 20 حالة مرتبطين ببعض متشابهين كلهم لحادثة لورا، بس في واحد من ضمن الحوادث اللي في السلسلة دي قدر إن هو ينقذ نفسه. والغريب إنه موت شخص تاني بطريقة بشعة جدا، وإن الشاهد على الجريمة دي موت نفسه بعدها. ولما بتقول له روز إنها عايزة تروح له علشان تعرف هو إزاي أنقذ نفسه، بيقول لها إنه دخل السجن، ولكنها بتصمم إنها تروح السجن وتتكلم معاه. وبتقعد روز معاه على أساس إنها بتعالج مريضة نفسية عندها بتعاني من نفس اللي هو بيعاني منه، وبتسأله هو إزاي أنقذ نفسه وما ماتش، وبيطلب إنه يخرج من جوه علشان يعرف يكلم معاها براحته. وبيبتدي إنه يحكي لها إنه شاف حد موت نفسه قدامه، ومن ساعتها وهو بيشوف وشوش بتضحك له ضحكة غريبة وكمان بتكون مرعبة. ولما سأل عرف إنه علشان يتخلص من اللعنة دي إنه لازم يقتل حد بطريقة وحشية، وإنه لازم يكون حد واقف وشايف اللي بيحصل ده علشان يتصدم وتتنقل له اللعنة، وهو ده اللي خلاه يقتل شخص بطريقة وحشية، والشاهد عليه اتنقلت له اللعنة وموت نفسه. فساعتها بتزعق له روز وبتقول له إنها طبعا مش هتقدر تقتل حد، فهنا بيفهم منها إن هي عليها اللعنة، وبيخاف جدا وبيفضل يزعق ويقول لهم طلعوها بره بسرعة. بعد ما بتطلع روز بتخبي على جوال اللي حصل جوه، وبتروح البيت وبتقرر إن هي تقتل نفسها. ولكن بتلاقي مادلين الدكتورة بتاعتها جاية علشان تطمن عليها، وفي وسط ما بيتكلموا بتلاقي تليفونها بيرن، ولما بترد بتلاقي دكتورة مادلين اللي بتكلمها، فبتعرف إن اللي قدامها ده هو الكيان الشيطاني، وبيفضل يقرب منها ويهجم عليها، ولكنها بتفضل تعيط لحد ما بيختفي. وبعدها بيجيلها فكرة إنها تروح للمريض النفسي اللي عليه اللعنة وتقتله، وساعتها بيدخل عليها مديرها وبيقول لها تطلع بره، فبتنتهز الفرصة وبتطلع السكينة وبتقتل المريض. ولكنها بتتفاجئ إن المريض ده ما بيموتش، وفجأة بتلاقي نفسها لسه في عربيتها، وبيطلع لها مديرها وبيفضل يتكلم معاها لحد ما بيبص بيلاقي سكينة في عربيتها، وبيخاف لا تأذي حد، وبيقول لها إنها لازم تدخل المستشفى. ولكن روز بتتخض منه أول ما بتشوفه على هيئة المريض النفسي اللي عندها، وبيتصل بها جوال علشان يعرف هي فين، ولكنها ما بترضاش تقول له على مكانها، وبتقول له إنها لازم تبعد عن الناس علشان لما تموت نفسها محدش يشوفها ومحدش يتنقل له اللعنة. وبتقفل معاه وبتوصل بيتها القديم اللي كانت عايشة فيه مع مامتها زمان، وبتدخل البيت وبتفتكر في ذكريات وفاة مامتها. ولما بيجي الليل بتفضل قاعدة مستنية الموت لحد ما بتلاقي صوت جاي من أوضة مامتها، ولما بتروح بتلاقي مامتها بتكلمها، ولكن روز بتفضل تعيط وتصرخ وتقول لها إنها مش حقيقية. وهنا بقى بيظهر لها كائن الشيطاني وبيفضل يطاردها لحد ما بيمسكها، وبيفضل يخنق فيها، بس بتقدر تضربه بالمصباح لحد ما النار بتمسك فيه. وساعتها روز بتجري بسرعة من البيت لحد ما بتتأكد إن البيت كله اتحرق وهو فيه الكيان الشيطاني. وبعدها بتروح لجوال علشان تشكره لمساعدته لها، وفي وسط كلامها بيظهر الكائن ده على جوال وبيبتدي يهاجمها، فبتضربه. ولكن ساعتها بتلاقي نفسها لسه أصلا في بيتها القديم وإن كل ده محصلش، وبتلاقي جوال وصل، فبتخاف عليه تتنقل له اللعنة، فبتدخل البيت على طول وبتقفل على نفسها. والكائن الشيطاني ساعتها بيظهر لها في شكله الحقيقي، وهو بيفتح بقه وبيدخلها جواه، وفي نفس الوقت بيقدر جوال إن هو يفتح الباب. بس ساعتها بيلاقي روز بتحط على نفسها بنزين وهي على وشها ابتسامة غريبة، وبتقوم ساعتها مولعة في نفسها. وهنا بقى بيتصدم جوال وبيفضل باصص عليها، وبكده تكون اللعنة اتنقلت لجوال، وكل اللي حصل والسلسلة دي هتتكرر تاني. وبكده يكون فيلمنا خلص، ويا رب الملخص يكون عجبكم، واستنونا في فيلم جديد. لو انت على اليوتيوب ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، ولو انت على الفيسبوك
ما تنساش تعمل كومنت وشير للفيديو ده.